أيها التكفيريون حسبنا الله ونعم الوكيل يا من أخطأتم السبيل يا من شوهتم رسول الله يا من قتلتم الرحمة في قلوبكم الإسلام يسعى الجميع والمولى عز وجل باب توبته مفتوح والإسلام يجب ما قبله حتى أن الرجل إذا تاب قبيل ربع ساعة من وفاته تقبل منه التوبة وإذا كنتم تظنون أنكم بقتلكم لعيسى وموسى ومحمد وخالد وحسن وحسين ستدخلون الجنة وتستقبلكم حور العين أنا أقول نعم حور العين في انتظاركم لكنها جولدا ماير ستكون في انتظاركم وسوف تقضون معها بقية أيامكم في جهنم وبئس المصير